عام سعيد للشعب الجزائري. 2023 يدخل علينا بالخير ان شاء الله. مسمكة ماني la pêcherie في حله جديده، كانت تحضيرات منذ اشهر، وراكم تشوفوا اقبال كبير للجمهور الجزائري والعائلة الجزائريه. نرحبوا بهم في مسمكة ماني la pêcherie، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظنهم، وعام سعيد وكل عام وانتم بخير. عندنا كلشي frais، كلشي جديد. رانا في ال domaine، ça fait في الشوا هذا رانا بديناه من 2008. الحمد لله راه عندنا اقبال، عندنا des clients des fidèles، زعما ال client كي يدخل يقعد يريح في داره، نرسلوا له. عندنا كاع انواع اللحوم. عندنا expérience ما شاء الله، وعندنا اقبال ما شاء الله. راهم جو عندنا les familles، جو عندنا في les vacances. كيما اليوم عندنا استقبال كبير مع راس السنه. نقول لكم عيد كل عام وانتم بخير، عام سعيد ان شاء الله. واللي تبغي مهاجر مدينها هكا. اليوم عام السنة، راس الجديد، العام الجديد إن شاء الله. رانا عند شريو شوي ما أنا وخويا وصاحبي والأصدقاء تاوعي. العام الجديد إن شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر إن شاء الله. رانا جينا هنا، رانا جايين مع العائله، الله يبارك. صبر، رانا في دارنا دروك. السنة الجديدة هذه برخرش مع الدار، مع شوابي، مع عمي، الله يبارك. عقوبه ان شاء الله تدخل وخرجت نتعشوا مناسبة هذا العام 2022، ان شاء الله يدخل علينا 2023 بالخير. مناسبة السنة رانا جينا باش نفرحوا مع خونا ماني. العقوبة العام الجاي ان شاء الله، كل عام وانتم بخير ان شاء الله، ويدخل علينا بالصحة والهنا والعافية. جيت مع الاصدقاء تاعي من غليزان، ولاية غليزان، جاي لهنا لوهران بين نتعشى على الاحتفال تاع 2023، باه يدخل علينا عام جديد وعام سعيد بالهنا والصحة. وخرجنا مع العائلة، وسنة جديدة إن شاء الله نفرحوا بها وتفوت علينا بالخير. جينا نفوتوا هنايا عام السنة ومع الدراري مع العائلة.